بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير دايما وصحة وسلامة وسعادة. واهلا بكم معايا في فيديو جديد ودرس جديد ان شاء الله هنتعلمه فيه برنامج الاكسل. النهارده يا شباب هنتعلم ميزة جميلة جدا في برنامج الاكسل نقدر نستخدمها في الجداول بتاعتنا. وهي ميزة يا شباب ان انت لما تقف في اي مكان كده في الجدول تلاقي الصف اللي انت واقف عليه متحدد معاك. ده يوفر لك طبعا في انك تشوف البيانات بتاعتك بسهولة، وتشوف انت واقف فين بالظبط، وتقدر تطلع بياناتك بكل سهولة، ويوفر معاك وقت طبعا في التحديد بتاع الجدول بتاعك. تعال نشوف الميزه دي بتعمل ازاي يا شباب مع بعض، يلا بينا. طبعا قبل ما نبدا تنسوش طبعا تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه. اي حد عنده اي كومنت او استفسار بالنسبه لبرنامج اكسل او الوورد يبعت لي في الكومنتات تحت وان شاء الله نرد عليه يا شباب. طيب عندنا الملف اهو يا شباب، طبعا ده ما فيهوش اي حاجه خالص. اول حاجه هنعملها يا شباب انك تقف في اي مكان في الجدول وتدوس كنترول مع ايه، تمام، عشان تحدد الجدول كله، تمام يا شباب. وبعد كده بنروح عند كونديشن فورماتنج اللي هي تنسيق شرطي في التاب بتاع هوم فوق، ونختار نيو رول، تمام يا شباب، او ان هو اختيار ان هو ندخل داله يعني. بعد كده نختار تحت يوز ا فورمولا، ان انت ان تعمل نيو رول باستخدام داله. في الخانه دي كده يا شباب هنكتب الداله بتاعتنا دي يا شباب، هنقول يساوي، نكتب رو نفتح قوس ونقفله، تمام يا شباب. بعد كده هنكتب يساوي تاني، ونكتب كلمة CELL ونفتح قوس، وبين علامتين تنصيص اللي هو شيفت طا نكتب كلمة رو وعلامة تنصيص تاني. بعد كده نقفل القوس. يبقى تاني ده يا شباب هنقول يساوي رو ونفتح قوس ونقفله، وكده نقول يساوي سيل، نفتح قوس وبين علامتين تنصيص نكتب كلمة رو تاني ونقفل القوس، تمام يا شباب. بعد كده نختار من فورمات اللون اللي انت عايز يتحدد بيه الصف اللي لما تيجي تقف عليه يا شباب. انا مثلا اختار اللون ده، ومن عند مثلا الفونت هنا نخلي الفونت مثلا بولد يبقى تخين شويه عشان يبان معايا الكلام لما اجي احدد اللون بتاعي. وندوس هنا على اوكي وندوس على اوكي. هنلاحظ يا شباب ان هو فعلا الصف بتاعي اتحدد باللون. بس لما اجي ادوس في اي مكان تاني او اختار اي خليه تانيه، زي ما انتم شايفين لسه اللون مش بيتحرك معايا. طيب ازاي يخليه يتحرك معايا برضو؟ يبقى نرجع نروح تاني خطوه معانا. هتلاقي تحت اسم الشيت بتاعك، انه مثلا عندي شيت واحد انا شغال عليه اهو، هندوس عليه كليك يمين ونختار فيو كود، تمام يا شباب. من فيو كود هيطلع لك الصفحه دي. من الصفحه دي في كلمه جنرال فوق، هتفتحها هنا السهم ده ونختار ورك شيت. من ورك شيت هنكتب هنا كود بسيط جدا اللي هو مي دوت كالكوليت، تمام يا شباب. اهي حتى لما تكتب كلمه سي طلعت لك في ايه، اللي هي كالكوليت، تمام يا شباب. ونقفل تاني الصفحه دي، تمام. انا كتبت كود مي دوت كالكوليت، فتحت هنا السهم ده واخترت ورك شيت. انا بعتها تاني، وبعد كده كتبت ايه، مي دوت كالكوليت، تمام يا شباب. ونقفل الصفحه دي، ونقفل الصفحه دي كمان. بعد كده لما نيجي نحدد في اي مكان زي ما انتم شايفين، بصوا تلاقوا الموضوع بتاعك مشي معاك في اي مشكله. مفيش اي مشكله اهو، متحدد معاك اي صف تقف عليه، او تمشي حتى بالسهم فوق وتحت تلاقي متحدد معاك الصف اللي انت واقف عليه. وده طبعا بيريحك ان انت لو انت بتبحث على البيان او حاجه في الملف بتاعك، وبالذات لو كان الملف بتاعك كبير او حاجه. طيب الخطوه الثالثه والاخيره، لازم تسيف الملف بصيغه الماكرو. هنروح عند فايل وندوس على سيف از، ومن عند براوز في نفس المكان اللي انت عايز تسيف فيه او اي مكان تاني نختار من هنا السيف از تايب. هنفتح هنا ونختار اللي هو اكسل ماكرو انيبل ورك بوك. لازم تختار الخطوه دي عشان يبقى الموضوع متفاعل معاك لما تقفل الملف وتفتحه، وندوس على سيف. كده يبقى تقفل الملف وتفتحه مفيش اي مشكله معاك، هيشتغل معاك مفيش اي مشكله. هتلاقي التحديد معاك شغال في اي صف بالنسبه للتحريك بتاعك، بالنسبه للسهم فوق وتحت او حتى بالماوس مفيش اي مشكله. ده كان درس النهارده. ما تنسوش طبعا تقول زي ما قلنا تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه. واي حد عنده اي كومنتات او محتاج اي شيت انا اشتغلت عليه قبل كده في القناه عندي، بالنسبه للحضور والانصراف، بالنسبه للموظفين، المرتبات، اي حاجه الشيتات دي موجوده عندي، الفواتير، المبيعات، كل ده الشيتات موجوده عندي. اي حد محتاج يبعت لي في الكومنتات او يبعت لي على الواتساب، كل وسائل التواصل موجوده تحت الفيديوهات عندي. يبعت لي وان شاء الله يقول لي مثلا عايز شيت كذا وانا ابعته له عادي مفيش اي مشكله. شكرا لكم يا شباب، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.